جاء رجل إلى حسن البصري وقال: يا أبا سعيد، انقطعت الأمطار فبما تنصحنا؟ قال: بالاستغفار. فجاءت امرأة وقالت: يا أبا سعيد، لم يرزقني الله بالولد فبما تنصحني؟ قال: بالاستغفار. فذهبت وجاء رجل فقير وقال: يا أبا سعيد، إني رجل فقير فبما تنصحني؟ قال: بالاستغفار. قال: من عنده؟ أكل شيء حله بالاستغفار؟ قال: نعم، إنه قول الله: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. جاءك الهم، أكثر بالاستغفار. كان لقمان يجلس مع ابنه ويقول: يا بني يا بني، أكثر بالقول: اللهم اغفر لي، فإن لله عز وجل ساعة الإجابة لا تدري فلربما وافقتها. كان النبي صلى الله عليه وسلم يجلس في المسجد ويستغفر الله 70 مرة وأحيانا 100 مرة، لأنه إذا خرج الاستغفار من القلب فارتفع إلى السماء وفتحت له أبواب السماء.